لو أسألكم سؤال يا شباب، سؤال غريب يعني، لو أقول لكم طابور الصباح هذا نعمة ولا مو نعمة؟ يمكن أنتم كثير منكم يمكن يضيق خلقه يقول يا أخي أتعس شيء طابور الصباح. الواحد قاعد من النوم وهذا مدرسين الألعاب ما يكسرون في قضية يعني الحركات الرياضية اللي تضيق خلقها. لكن لو الإنسان يسترجع يعني مدة 3 سنوات اللي طافت كيف تعطلت الحياة في هذه الدنيا بسبب جندي من جنود الله سبحانه وتعالى، وما يعلم جنود ربك إلا هو. تعطلت الحياة، تدمر الاقتصاد، تعطلت الطائرات، توقفت السيارات، توقفت القطارات، تعطلت الحكومات، حتى المساجد اللي ما يتخيلها عقل ابن آدم انك انت يا مسلم ما تستطيع انك تذهب الى المسجد. بل الاعجب ان مكة والكعبة حرم المسلمين منها بسبب هذا الجندي ألا وهو كورونا. وتعلمون أن خلال هذه السنوات تعطلت الدراسة، ما في طابور صباح، ما في حصص، التعليم أونلاين، لا تقرب لي ولا قرب لي، جيرانك ما تقدر تجيهم ولا تزورهم، الدواوين أغلقت، الحياة تعطلت، المحلات خسرت، كل شيء في هذه الدنيا توقف. قمنا نقعد نتذكر نقول الله يحلو حياتنا الطبيعية، أروح الصبح وحضر طابور الصباح والمدرس هذا يعاقبني وأروح بالفرصة وهذا المدرس يدرسني وأزور جيراني وأروح جمعية مفتوحة والأغراض كل شيء متوفرة. طلع أكبر نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى علينا الحياة الطبيعية اللي كنا نتذمر منها. يا أخي شنو هالروتين القاتل؟ شنو هالروتين القاتل هذا؟ مدرسة. يجب أن نتعلم ونتعظ من الدروس التي يعني يرسلها لنا الله سبحانه وتعالى حتى ناخذ العبرة والعظة. من فضل الله سبحانه وتعالى علينا يا شباب أن المدارس فتحت وطابور الصباح، هذا أكبر نعمة، وأنك تحضر مع أخوانك وزملائك في الصف، وأن يأتيك معلم ويعلمك ويدرسك. فحنا لا نترك هذه الرسالة تمر مرورا عابرين بدون ما نستفيد منها. نقول نحمد الله سبحانه وتعالى أن من علينا بالصحة والعافية، ومن علينا بهذا الوقت، ومن علينا بالأمن والأمان والاستقرار. فنحتاج أن نفتح صفحة جديدة مع عام دراسي جديد، نفتح صفحة جديدة مع الله سبحانه وتعالى بأن نجتهد وندرس ونتعلم ونبني هذا الوطن الذي هو محتاج لهؤلاء الشباب الطيب الذين يعني نفتخر بكم، وأنتم مادة الإسلام ومادة الكويت. والكويت لا تقوم إلا بسواعد الشباب. خلاص انتهى زمن اللعب وزمن ضياع الوقت وزمن يعني ترك الدراسة. الآن نحتاج إلى المهندسين ونحتاج إلى الطيارين ونحتاج إلى الأطباء والصيادلة وغيرهم، وأنتم خير من يمثل الكويت بإذن الله عز وجل. حبيت أني أذكر نفسي وأذكركم
بهذا الموقف. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الجميع، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.